Waterproofing ينجح على الاخر. اما هو ننصحوا اللي يحب يقعد برشا، معناها يقعد نتاع 6 mois ولا حاجة في بلاد كبيره، ولا 3 mois ولا 2 mois. هذايا هو المبات. باهي، المبات زاد تنجموا les stations de train، je dis bien les stations de train، مهمين ياسر، تنجموا تباتوا فيهم على خاطر فيهم كل شيء، فيهم ويفي، خاصة في l'Europe نحكي. في بلدان اخرى تنجموا bon تمشيو تنجموا تعملوا d'autres techniques، اما les stations de train في l'Europe تنجموا تباتوا فيهم. حاجة اخرى مهمة ياسر ياسر هي ال camping. انتم ديما تصلحوا بال tente نتاعكم، بال sac de couchage. فما des groupes في الفيسبوك تنجموا تاخذوها بسوم رخيص، ولا تنجموا حتى تمشيو الحفصية تلقاو. donc ما تاخذوش North Face ولا ماركات هكاك غاليه، تنجموا تلقاو حاجه رخيصة و efficace. donc ال camping، كامبيو par exemple، اللي يخاف ينجم يمشي الجردة نتاع عبد ويسال وياخذ l'autorisation نتاعو، يقول له نجم نكامبي قدام دارك ولا لا، اللي ما يحبش الجبل par exemple. voilà ال camping. هذا هو بالنسبة للمبات. بالنسبة للماكله، في الماكلة تنجموا تعملوا كيما عملت انا، 2 meals per day والا 1 meal per day. معناها انتم ماشيين مش باش تجوعوا رواحكم، ما تجوعوش رواحكم، ما قلتش هذايا، اما لازمكم économiser وكا، surtout في les pays الغاليين. par exemple في l'Europe بالحق 1 meal ولا 2 meals per day ينجحوا. في l'Asie du Sud-Est نجموا تاكلوا حتى 5 meal 5 meals per day على خاطر الماكلة رخيصه. donc ça dépend انت وال pays، لازمك تكون ذكي ولازمك تعرف كيفاش تتصرف. تهز معاك بسيسه من تونس، خاطر السلاح بالحق سلاح. احنا في الموروث الغذائي نتاعنا عندنا حاجة مهمة ياسر اللي هي البسيسه، l'art culinaire tunisien dans toute sa splendeur. ماكله ياسر بنينه وياسر énergétique وتخليك معناها مسقم entre guillemets نهار كامل. حاجة اخرى في les réseaux هذوما تنجم زاده في ال Couchsurfing par exemple عادي، انت و générosité نتاع ال host ينجم يعطيك ماكله بلاش، donc يوكلك. انا في امستردام برشا قالوا لي c'est vrai عاطف صرفت 15 اورو في 4 jours. اي، صرفت 15 اورو في 4 jours على خاطر ال host نتاعي وفر لي كل شيء pratiquement. j'étais avec une fille من l'Amérique latine، من شيلي، و un garçon من بوليفيا زاد من l'Amérique latine. قعدنا مع بعضنا عند ال host هذايا في قلب امستردام. تحل البلار هكا الشباك تلقى l'Amstel، les canaux، بلاصة مزيانه على الاخر. donc ب 15 اورو كاو، خاطر هو il était généreux avec nous وعطانا، قالنا الفريجيدير على ذمتكم، انتم صغار وانتم des jeunes. donc نعرف le concept تاع small budget traveler، فهمنا. donc حتى ال bières موجوده، المغروم déguster les bières locales نتاع البلدان زاد معناها خذيتها. Voilà، donc وحتى الماريخوانا زاد. donc هذا الكل ب 15 اورو. Voilà، هذا بالنسبة للماكله. وبالنسبة لل accommodation، juste remarque على البنات، ولا نحكي عليها من بعد؟ البنات برشا جاوني des questions، احنا كبنات كيفاش نجموا نسافروا؟ باهي، انا في الموقع نتاعي ما نجمش نجاوبكم على خاطر je suis pas une fille، bon اما نجم puisque j'ai connu برسمي. علاش نقول لكم le voyage راهو c'est une école؟ J'ai côtoyé plusieurs aventurières و plusieurs voyageuses معناها من العالم الكل. مرة بالزهر في كولا نمشي نلقى مغربية بجنبي، فهمت، بال sac à dos نتاعها. donc كيف كيف في ايطاليا برشا تعرفت عليهم، في l'Europe بصفة عامه. قاعدة تحتي بيت تحتي australienne في فلورنسا. donc قعدت نسمع فيهم، نسمع les histoires نتاعهم. Les voyageuses هذوما كانوا en solo، يعملوا les voyages en solo. Bon، ما سالتهمش على les détails، اما هات شنو نجم نقول لكم ولا شنو ننصحكم انتم كبنات، شنو تنجموا تعملوا. صحيح احنا في ال culture نتاعنا معناها تربينا اللي طفله bon plus ou moins معناها elle est vulnérable وهكايا وبرشا حاجات. ما نحبش انا نقول اللي مجتمع شرقي ولا مجتمع ذكوري ولا حاجة كيما هكا، mais bon بيظل موجودة الحكايه. اما راهي لازمكم تعرفوا اللي موجودة في العالم الكل. في العالم الكل الطفلة تلقى des problèmes في les voyages نتاعها، معناها c'est une évidence، هذه حقيقة ما نجموش ننكروه. حتى في l'Europe تلقى مشاكل راهو. Donc اما هات pour les plus aventurières de vous، شنو تنجموا تعملوا انتم كي باش تسافروا وحدكم؟ اولا كما قلت لكم قبيله، ابداو بتونس، تعلموا بتونس. Sinon اعملوا المرة الاولى voyage organisé، المرة الاولى كاهو pour s'habituer، معناها les techniques في كل شيء. من بعديك ابداو سافروا وحدكم. كيفاش؟ انتم en fait ما كنتش باش تسافروا وحدكم، خاطر tout simplement les voyageuses ديما يبداو يقابلوا les voyageurs في العالم. ال communauté نتاع les voyageurs في العالم يقابلوا بعضهم راهو ياسر، فهمت؟ Donc انت تبدا backpack ولا تبدا ظاهر، معناها ظاهر tu es un voyageur، donc باش تقابل quelque soit arbitrairement، ولا فما des sites web، فما des communautés تجمع les voyageurs autour d'une bière ولا autour d'une tasse de café وتلمهم. قعدت انا في plusieurs meetings، قعدت في سيول في meeting نتاع couchsurfing، ما ننساش، c'était énorme، مزيان على الاخر. كيف كيف زاد في تورينو. Donc انت باش تلقى des voyageurs qui vont partager avec toi معناها ال parcours نتاعك ولا ال séjour نتاعك في البلاد هذيك. Donc امشي كطفله، انت امشي سافر، على خاطر ماكش باش تكون وحدك. حاجة اخرى، النظرة للبنات راهي صحيح هي نظروا لها في العالم الكل، je dis bien في العالم الكل، comme un être vulnérable شويه، اما راهو فما احترام للطفله. راهو les statistiques يقولوا اللي الرجال هما اكثر les voyageurs متعرضين لل risque، quel que soit نتاع حتى ال viol، حتى l'abus sexuel. Donc l'abus sexuel، متعرضين للسرقه، متعرضين لل violence، quel que soit بالكلام والا بالضرب، متعرضين لكل شيء، لانهم تتفك لهم دبشهم، انهم يموتوا. Donc رجال، statistiquement parlant، رجال متعرضين اكثر. البنات يحترموهم شويه، خاصة ديما انت باش تخرج voyageuse صحيح، اما لكن لازمك تعرف راهو ديما العباد ما يفهموش le concept نتاع ال voyage، يعرفوك touriste، donc ك touriste يحترموك. Voilà، تمشيو او باش نعطيكم كيفاش تباتوا. بالنسبة للمباتة، بالنسبة للبنات، باهي، حاجة تشبه ال couchsurfing. ساعات تنجموا تستعملوا ال couchsurfing كما قلت لكم، كي باش تبعثوا request ولا باش تعملوا ال filtrage نتاعكم. فما بنات توانسة احنا اللي ما تحبش تمشي ل un host معناها mâle، ما تحبش تمشي الولد، معناها نجم تمشي لطفله tout simplement، ال host femelle host، تحط femelle ال sexe نتاعها وتفركس، يجيو plusieurs، وتعمل request، تبعث للطفله تقول لها نجم نجي نبات بحذاك ولا. Bon، فما un autre risque اللي هو plus ou moins sexuel نتاع نجم تلقى عباد اللي يبداو ما همش مرتاحين، par exemple ساعات نجم تلقى une lesbienne ولا حاجه. Mais هذوما les risques مهمين لازمكم تعرفوهم، اما c'est minime، راهو c'est minimal. انساوها الحكاية هذيا، حسبني ما قلت شيء. اما تنجموا تمشيوا وتجربوا الحاجة هذه. فما un site واحد اخر اسمه Women Welcome Women، معناها كيما هذايا، كيما ال couchsurfing بالضبط. نعاود اسمه Women Welcome Women، لاسك في بعضه. هذايا تدفع aux alentours de 35 dollars je pense، c'est un site payant. تدفع فيها اما تشترك عام كامل، معناها ميسالش، تنجم تدفعها وتنجم تمشي ال communauté نتاع بنات كهو، معناها البنات ولا النساء هما اللي يتقابلوا في العالم الكل ويضيفوا بعضهم وكل شيء، و bien sûr c'est gratuit. معناها فما plusieurs sites اخرين نتاع hospex، نقولوا احنا hospex، les sites hospex هما les sites نتاع ال hospitalité، معناها فهمت؟ Donc كيما ال couchsurfing، كيما Hospitality Club، voilà، كيما سميت لكم Welcome Women، Welcome Women. حاجه اخرى بالنسبة للبنات، باهي، كي واحد tout simplement il essaie de vous draguer، معناها يحب يبزنسكم، موجودة برشا. احنا من تونس مستانسين، معناها البنات مستانسين من تونس، وحتى البر ينجموا يلقاو المشكل هذايا نتاع ال drague، راهو il est un peu partout في العالم. Je vous conseille de dire fermement et catégoriquement non. Direct تقولوها له، مش vous essayez de هكايا تخافوا ولا حاجه. لازم sentiment de peur ما يلزمش يبدا موجود عندكم جمله. معناها disez non و essayez معناها باش تحكيو مع العباد اللي بجنب pour vous sauver au cas où، معناها في ال cas extrême. اما ديما قولوا لا و essayez de repousser اللي هذوما العباد اللي qui essaient de draguer. اللي بالنسبة للبنات، l'autostop، l'autostop بالنسبة للبنات. Bon، شوف، الحقيقة نتاع ربي فما le risque existe. ما نحبش، صحيح انا je suis un être utopique، ديما نرى اللي شوية la vie en rose وكل شيء و je suis optimiste، اما le risque existe. صحيح تنجم تلقى le risque في l'auto-stop، لكن الثقافة نتاع ال hitchhiking ولات معروفة شوية في العالم، وانت كي راك معناها عندك le profil نتاع voyageuse، وخاصة تنجم تستعملوها في l'Asie du Sud-Est، خاطر sont cool plus ou moins les gens، وزاد في اوروبا معناها open minded. donc في البلايص هذوما تنجموا تستعملوا ال hitchhiking وما فما حتى مشاكل. Peut-être le petit problème يمكن في l'Amérique latine وفي l'Afrique وفي les pays arabes، peut-être هذايا المشكل شويه، اما زاد فما des solutions. معناها تنجموا كي تبداو انتوما معناها كيفاش نقول معناها le profil نتاع voyageuse اللي يخلي العباد ils vous respectent، معناها donc تعملوا un certain look لرواحكم هكايا وشوية شوية charisme، donc حتى واحد ما العباد الكل باش يحترموكم وتنجم تدبر auto-stop facilement. Voilà، هذايا هو بالنسبة للبنات. Essayez de prendre معناها l'essentiel نتاع l'essentiel، ما تهزوش backpack كبير، هزوا حاجه صغيره. البنات راهم مرحب بهم في tout ce qui est volontariat برا، تنجموا تعملوا des petits jobs هكايا وتعيشوا منهم. اللي يحب يقعد long stay معناها تنجموا تعملوها. كيما قلت لكم، sac à dos نتاعكم لازم خفيف، مش لازم معك مكياج معناها بنت عمي. Voilà، تنجموا تهزوا حتى تبديلتين ولا حاجة juste باش تبدلوا ومن بعد تعاودوا تغسلوهم وتعاودوا تلبسوهم، باش تبداو vous voyagez معناها légèrement وتحسوا بال liberté، c'est tout.